تعرف احنا بمجتمعنا شلون عندنا دائما اشياء نقولها للمواقف، مثلا اذا عطست نقول يرحمكم الله. ايه. ومثلا اذا تاكل نقول لك بالعافية. ايه. برمضان وانت صايم لازم تلزم اعصابك وتكون قوي وصبور، فلما تصير عندك مواقف ما يصير تعصب، فشنو تقول؟ اللهم اني صائم. زين. مثلا اليوم فطورنا بس شوربة. بس شوربة؟ شلون؟ شنو قلنا؟ اللهم اني صائم. عافية، بديت تفهم. اعطيك مثال ثاني. اليوم الصبح واني طالعه شوي شخط السيارة. شلون؟ ليش؟ شنو قلنا؟ لازم نتذكر احنا صايمين. اللهم اني صائم. شخطة كبيرة ولا صغيرة؟ شخطة صغيرة، بس يعني لازم نغير الدعامية والباب. اكو شيء ثاني يقولوا بهيج مواقف. تروح لك فدوة السيارة؟ لا. يبو! ساعة السوداء.